مرحبا ترحيبة فيها من التقدير طاقة، ردها مثل القرح وصدقها مثل الحقيقة. في محل ما تكدر الجفية والحماقة، عند بن ساطي عقيدة القوم واليمن الطليقة، عند بن ساطي عقيدة القوم واليمن الطليقة. الفرح يفتح شبابك المروى، والعلاقة عشت يا وجه الرفيق اللي حضر فرحة رفيقه. مرحبا ترحيبة فيها من التقدير طاقة، ردها مثل القرح وصدقها مثل الحقيقة. في محل ما تكدرها الجفية والحماقة، عند بن ساطي عقيد القوم واليمن الطليقة. ما تثنى بالمراجل والحمية عظم ساقة، لا رحم من ينكسر بالوقت وظروفه تعيقة، لا رحم من ينكسر بالوقت وظروفه تعيقة. عن مواقيف الرجال وعن مواجيب الرفاقة، لا دعا داعي وكل شاف له عذر وطريقة. والله انك ما تقرب للسواليف الدقاقة، كلمة ما والنفس ما هي مستضيقة. انت يا مفرح براسك عز وسلوم ولباقة، صاحب ما فيه مجد لا تعلاه وتويقة. يا وريث العود تستاهل من التمجيد باقة، حان وقت نحاسب له بالثواني والدقيقة. فلك التوفيق وانا بين وقفة وانطلاقة، هاجسي توه من بيوت الشعر ما فك ريقه، هاجسي توه من بيوت الشعر ما فك ريقه. الفرح يفتح شبابك المروى، والعلاقة عشت يا وجه الرفيق اللي حضر فرحة رفيقه. مرحبا ترحيبة فيها من التقدير طاقة، ردها مثل القرح وصدقها مثل الحقيقة. في محل ما تكدرها الجفية والحماقة، عند بن ساطي عقيد القوم واليمن الطليقة. ما تثنى بالمراجل والحمية عظم ساقة، لا رحم من ينكسر بالوقت وظروفه تعيقة، لا رحم من ينكسر بالوقت وظروفه تعيقة. عن مواقيف الرجال وعن مواجيب الرفاقة، لا دعا داعي وكل شاف له عذر وطريقة. والله انك ما تقرب للسواليف الدقاقة، كلمة ما اقولها والنفس ما هي مستضيقة. انت يا مفرح براسك عز وسلوم ولباقة، صاحب ما فيه مجد لا تعلاه وتويقة. يا وريث العود تستاهل من التمجيد باقة، حان وقت نحاسب له بالثواني والدقيقة. فلك التوفيق وانا بين وقفة وانطلاقة، هاجسي توه من بيوت الشعر ما فك ريقه، هاجسي توه من بيوت الشعر ما فك ريقه، هاجسي توه من بيوت الشعر ما فك ريقه.